السلام عليكم البنات، كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وبصحه جيدة. اليوم مع فيديو جديد، فيديو تعليمي للمبتدئات. البنات اللي بغاو يصايبوا شي رشمه سهلة في الجلابه او في القفطان، تكون سهلة وبسيطة وفي نفس الوقت تكون زوينة وكتبان صراحة غزاله في اي يعني بغيتي ديريها في قفطان ولا بغيتي ديريها في جلابه كتبان زوينة. دابا غادي نشارك معكم هذا الرشمه. هاني بديت كنصايبها هنا، ما غاديش يبان لكم ديك الرسم اللي درت حيت شفتو هنايا لونه غامق. المهم غادي نشارك معكم كيفاش انكم تركبوا هاد الموزونه بطريقة صحيحه اللي ما كيتحيدش فيه، ما كيطيحش فيه هاد الموزون، يعني كيبقى معك مده طويلة مع التصبان ولا يعني كيبقى لاصق. بسم الله على بركة الله. البنات هنايا ملي ثبت الخيط غادي نجيب الموزونه ديالي. انا الطريقة اللي كندير كنهز واحد الكمية هكا ديال الموزونه وكنحطها هنايا عندي فوق الثوب هكا باش تجيني ساهله، واحد الطريقة اللي ساهله البنات. المهم واحد الكمية هكا صافي. دابا غادي نبدا. علاش حطيتها هنايا؟ باش ما نبقاش نهز كل حبه هكا، نهز وحده بوحده، هنايا كتجيني ساهله. المهم غير تكون الموزونه على الوجه ديالها اللي كيبري، كنهز بهاد الطريقة. ها هي البره كنخشيها هنايا في الموزونه، كنديرها هنايا في الموزونه وكنجيبها هنايا بهاد الطريقة، طريقه سهلة. كنجي حداها نيت وكنطلع الخيط بنفس الطريقة، يعني بسيطة. هانتوما كنجي حداها. انا دابا غادي ندير هنايا هكا هذا الخط، غنتمشى مع هذا الخط كامل هنايا بحال راه كندير الاطار، غادي ندير الاطار كامل عاد غادي نعمر الوسط بهذا الشكل. نتوما كتجي رشمه زوينة وفي نفس الوقت خفيفة. غادي نوريها لكم كي نكملها كاملة. انا دابا بغيت غير نشارك معكم الطريقة ديال كيفاش تركبوا الموزونه. غادي نشارك معكم حويجات اخرين بحال ديال العقيق المهرس. غير هادي دابا مع راني نخدمها لواحد الكليانه وقلت علاش لا نشارك، ما شاركش زعما معكم بحال هاد. كاين الناس زعما اللي يبغيو بحال هاد الحويجات. نتوما بهاد الطريقة. باش ديروا هاد هنا زعما هي داخل، غير كتهبطوا شوية. غادي نهبط شوية هنايا لتحت وغادي نركب وحده بهاد الطريقة باش تجي هابطة زعما بحال درتي ديك الوريضه، بحال كتعاونوا باليد الاخرى بحال هاد الشكل، وغادي تطلعي عاوتاني الفوق باش تجيك هذيك الخويه تما. طريقه سهلة وبسيطة. نتمنى انكم زعما كنتفهموا الطريقة مزيان وتتبعوها، وحتى نتوما علاش لا تصايبوا جلالبكم في الدار. بهذا الشكل. فيديو واضح، يعني نتمنى انه يبان لكم. المهم البنات كحزت الكاميرا شوية حيت ما كانش يبان لكم. مع هذيك فاش كندير التليفون تهرست لي، ودابا راني غير مركباته بواحد الطريقة. المهم هو انني نشارك معكم الطريقة، ماشي بالضرورة فين درت التليفون كيهمش. بهاد الطريقة المهم البنات هنايا من بعد ما كملت داك الاطار، هنا غادي نوريكم الطريقة باش تعمروا هاد الداخل. غادي نحط التليفون باش نوريكم. مع دابا سمحوا لي مع التصوير ما عنديش هذيك، ما عنديش كي ندير باش نحطو. المهم غادي نحطو غير هكا ونتمنى انه يبان لكم. كنخرجوا الخيط قريب لهذيك، كيكون قريب، يعني ما تبعدوش الخيط باش ما يجيكمش الفراغات في الورده ديالكم بهذا الشكل. بحال مشيت هنايا ورجعت، كنمشي ونرجع، نمشي ونرجع بهذا الشكل حتى يعني حتى نوصل لهنايا، وغادي نولي عاوتاني نكحز لهنايا.